الحمد لله الذي قدرنا في سابق علمه بالفضل والإحسان، وزين بجواهر الجمعة رقاب الشهور والآوان. رب العالمين الذي ربنا بنعيم الألوان، الرحمن الرحيم في القبور والديوان. مالك يوم الدين فيه يحكم بالعدل والبرهان. إياك نعبد حق العبودية في كل حين وآن، وإياك نستعين على جميع الأعداء من الجن والإنس والشيطان. اهدنا الصراط المستقيم بالاستقامة على التوحيد والإيمان، صراط الذين أنعمت عليهم بالهداية إلى سبيل الجنان، غير المغضوب عليهم من أهل الكفر والشرك والطغيان، ولا الضالين من أهل الأهواء والبدعة والعصيان. آمين. نطلب إجابة من الله تعالى شوقا إلى لقاء الرحمن، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وكريمنا وشفيعنا ورؤوفنا ورحيمنا وأولانا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم إلى آخر الزمان. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.